إلى من تطاول على شيعة أمير المؤمنين عليه السلام ونعتهم بمفردة الخنازير. لذلك أقول: على أصواتكم للشرف يعلى الصوت، تعلم الأم ابنها لما نتقمطه. كل لكم الحق وكل طلب مقبول، الوصلوا للكرامة تورطوا ورطة. بس عندي سؤال، ايش عجب ذاك اليوم الشرف بت الدجيل حلوكم صمت؟ لأن شيعية كانت يسكت الحطاب. اعذروني، حكي الحق يسبب بالصدر شحطة. على اصواتكم للشرف يعلى الصوت، تعلم الام ابنها لما نتقمطه. كل لكم الحق وكل طلب مقبول، الوصلوا للكرامة تورطوا ورطة. بس عندي سؤال، ايش عجب ذاك اليوم الشرف بنت الدجيل حلوكم صنطة؟ لأن شيعية كانت يسكت النعمان. اعذروني، حكي الحق يسبب بالصدر شحطة. زين شواربك لن شارب الرجال، الما تغطي الغيرة بيش يتغطى، الما تغطي الغيرة بيش يتغطى. زين شواربك لن شارب الرجال، الما تغطي الغيرة بيش يتغطى. بس حكة خشم محتاج حتى نهيك، دقل للشيخة موزة تنفذ الخطة. زين شواربك لن شارب الرجال، الما تغطي الغيرة بيش يتغطى. بس حكة خشم محتاج حتى نهيك، دقل للشيخة موزة تنفذ الخطة. ذيل عمامتك ولسانك من يطول، اقطعهن سوا من نسرج البطة. جاي تزور من يلتزحف البغداد، حتى اللي تزوره نحطه بالجنطة. جاي تزور من يلتزحف البغداد، حتى اللي تزوره نحطه بالجنطة. عفا عما سلف، فنان يريد يقول اللي ينطق هالحكاية وياكم نحطه. ما تلزم حكم راس السقيفة انداس، لا ينزل وحي ما تلزم السلطة. للشيعة الحكم غصبا على اكبر راس، نحط احنا الرئيس واحنا اللي نسقطه. جميع الحقوق محفوظة لدى القناة الرسمية للشاعر الكبير ميثم فالح.